السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا الفيديو جديد ان شاء الله اللي غنديروه ان شاء الله باش ندرب فيه على هذه القناة ليدرز. هذه القناة ليدرز هي قناة بغيت نديرها، نخليها محصورة على ان نخليها انها في اطار ان اللي بغى يجي سويسرا يقرا مثلا وخاصها شي معلومه، هذا هو ان شاء الله اللي غادي نعطيكم معلومة على اي حاجة بغيتو. هذا هو المهم عندي. انا بغيتي معلومة انا نعطيها لك، مرحبا، ما كاين حتى مشكل في اطار داكشي اللي كنعرف، في اطار انني كنقرا هنا في جامعه جنيف. وانت بغيتي شي معلومة غير كتب لي ان شاء الله، غنوريك مع من تدار مثلا ومع من كذا وكذا، باش غيبقى في اطار الدراسه. كاينين من بعد كانوا شي وحدين كانوا كيكتبوا لي على ان الحرايق وكذا وكذا. انا ماشي هنايا باش نعطي شي معلومة شي واحد لك كيفاش يحرق وكذا وكذا وكذا. انا كنعطي معلومة على الناس اللي باغا تقرا وباغا تقرا في جامعه جنيف وعندك باغي تسجل، نعطيك معلومة كيفاش تسجل، من تدخلوا من تخرجوا وكذا. و ça fait plaisir pour moi vraiment انني كنشوف الناس كيكتبوا لي من مصر، من تونس، من الجزائر، من السعوديه. والله ça fait plaisir pour moi، وان شاء الله ما نبخلش عليكم بشي معلومه. كاين شي ناس كتبوا لي بزاف، كتبوا لي، كيكتبوا لي يوميا، كنعطيهم معلومات اللي كنعرفها، كيتسجلوا. كاين اللي ما كيكتب ليا، كنكتب ليه، ما كنلقاوش وقت فين كنلقاوش وقت فين نهضروا مع بعضياتنا. ما كاينش، ما اللي بغى يتسجل مرحبا، يكتب ليا، نلقاو وقت غادي نديرو فيه وقيت وغادي ان شاء الله نعاونكم، ما كاين حتى مشكل. اما الا كان ما لقاش وقت، ما تقلق عليا ما والو. هذه هي الحياه، انا كندير اللي في جهدي. وهنايا الحياة ماشي بحال في المغرب مثلا ان كل شيء سهل، كاين الوقت بزاف. هنايا vraiment خاصك تخرج، خاصك دير بزاف ديال الحوايج، لان خاصك تشوف الحياة في سويسرا ماشي سهلة والله، صعيبه. لان باش كيجي la fin du mois مثلا هنا في سويسرا عاش كتعرف، ولا لا النهاية ديال السنة عاش كتعرف الحياة كيف صعيبه. وهذا ما كان. والله انا كنشوف ان القناة هذه نهار درتها النهار الاول غير باش الا كانت شي معلومة عندي تفيدكم انا نعطيها لكم، ما كاين حتى مشكل. قراو وزيدوا لقدام، لان القراية هي اللي كتغير الحياة ديال الانسان، كتغير، كتخليك تشوف ناس مزيانه، كتشوف ناس مختلفة عليك، باش كتعرف ان داكشي اللي هذاك المجتمع اللي زدتي فيه راه كاينين مجتمعات اخرى مختلفه. خاصك تعرف اختلاف بين الناس وتعرف باش تستافد. هذا هو المهم عندي اللي بغيت ندير هذه القناه. و vraiment مزيانه، كنشوف ان مزيان انني نقدم لكم معلومات، ما كاين حتى مشكل. وان شاء الله بغيت نخرج هذه القناة على السياق ديالها ديال الدراسة هنا في سويسرا ولا في اوروبا، في ايطاليا، ولا بغيتي تقرا مرحبا، لان عندي تقرا تما غنقدر نعطيكم شي معلومات. وهذا ما كان je pense. ونخليكم، ولا كان اي شي معلومة ولا كذا كذا كتب ليا، كاين numéro التليفون ديالي لتحت في الفيديوهات اللي فاتوا. اللي ما جاوبتوش هنا في القناة يكتب ليا في الواتساب، لان عندنا بزاف بزاف كاين الحوايج كدير هنا في سويسرا، ماشي غير تبقى حاضر القناه. هذا هو. Ça fait plaisir pour moi انني نرد عليكم. وكتب لي غير في الواتساب وغنرد عليك، ما كاين حتى مشكل. نحاول ندير الفيديو الماجي ان شاء الله ونشرح فيه كيفاش ان شاء الله كيفاش تسجل وكذا وكذا ب les documents. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.